من بعد ما مشينا لكأس العرب وبينا على الفرق الكبير اللي بيننا وبينهم، واخا حنا عندنا لاعبين بالفريق الثالث وهما لاعبين بمنتخباتهم الأولى. أكدنا لهم بلي الفرق كبير بين إفريقيا وآسيا في كرة القدم، وربحناهم كاملين ودينا الكاس. ولكن الجمهور المغربي كيتسنى هذا بفارغ الصبر، خصوصا أنه دازت 50 سنة على اللقب الوحيد اللي عندنا. وهنا الأنظار كتجه كاملة لهذا السيد هذا اللي صبرنا عليه بزاف، ولكن هاد النوبة ما عنده حتى شي عذر، حيت البطولة منظمة في بلادنا وبين جمهورنا، وجميع الظروف ملائمة باش ناخذوا اللقب إن شاء الله. يعني إلا كان شي حاجة لا قدر الله من غير هاد الشيء هذا، المسؤولية أنت اللي كتحملها، خصوصا أنك فضلتي لاعبين اللي ما كيلعبوش أصلا مع فرقهم في هذا الوقت على لاعبين حنا محتاجينهم بزاف، بحال الزابيري وعثمان معمة وحريمات اللي حاز على أفضل لاعب في بطولة كأس العرب. ولكن كنتمناو خير إن شاء الله تعالى.